السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة وعواشركم مبروكه. ان شاء الله رمضان الكريم يدخل لنا بالصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم هذا واحد الفيديو كان عندي من شهر 12 ملي كنت في اسبانيا. كنشارك معكم من الميريا فين عندي الارض، البيوت بلاستيكيه. هنا كما كتشوفوا راه كاين بيوت بلاستيكيه على جنب الطريق. مشينا المهم درنا واحد الطله تما لاننا كاريين الارض. هاد العام كنا كارينها لواحد السيد، وهاد العام هذا عاوتاني كريناها لواحد السيد اخر. ومشينا الدراري بغاو يمشيو لان كانوا مولفين يمشيو مع باباهم تما، ومع شحال هادي ما شي عامين هادي ما نزلناش، عامين ونص ولا ما نزلناش لالميريا، لان واحد العام مشينا غير هنا في اوروبا، والعام اللي داز في الصيفية مشينا لاخر، مشينا للمغرب. وكنا بعض المرات ملي ما نزلوش في الصيف كنا كنزلوا في العطلة د شهر 4، ولكن ما نزلناش. هنا كما كتشوفوا البيوت البلاستيكية هذه هي على جنب الطريق، ممكن ندوزو على شي جوج ولا ثلاثة د المدن، عاد شي ثلاثة ولا المهم هادو غير على جنب الطريق عاد كنوصلوا ديك البلاصة. المهم ما بعيداش بزاف بالطوموبيل، واش 40 دقيقة ولا 45 ولا ما وصلاش، ما عارفاش. المهم مشينا شفنا، والصراحة بقى فيا الحال منين شفت الارض هكذاك كلشي. كتشوفي رزقك، يعني راه حتى واحد ما كيدير لك بحال كي كتكون انت في رزقك، يعني من الداخل فين غارس ما normal غيتهلا فيه، لان الا ما تهلاش surtout مطيشه راه بحال un bébé صغير، الا ما تهلاش فيها راه تضيعلو. ولكن على برا الصراحة والله الا جاتني البكيه، مسخ بزاف. اش غنقول لكم، الازبال داكشي ما منقيش. ما عرفتش دابا واش هذا اللي عاد كرينا له ولا لقاها هكذاك منين كريناه. انا كما قلت لكم شحال ما مشيت تما، يعني ما عرفتش، ولكن زعما والله الا ضرني قلبي منين شفت هكذاك كلشي مرونة الدنيا تما. لا حنا كنا منين كان الحاج وكان مسكن تما الحاج واحد جوج مغاربة، الصراحة حتى هما كانوا كيتهلاو كينقيو مع ساكنين تما، والحاج كذلك كان كينقي، لان عندنا تما واحد جوج ديور، المهم غير صغار، ماشي ديور، المهم هما مقسمين كلشي، ولكن ساكنين فيهم شي وحدين. ولكن لداخل كان دار تما بيت وطواليت، المهم كان عاطيها لواحد جوج مغاربة، ولينا حنايا باش نبقاو مرة نديروا البارباكيو تما، ولا منين نمشيو ونجلسوا تما. كان داير بيت فيه كلشي، يعني بيت فيه داير فيه potager على حساب ال cuisine هكذا، وداير فيه كنت داير داك غير داك البوطه ديال الضو الصغيرة، وفيه طواليت وكلشي. ولكن حتى شي حاجة ما بقات سبحان الله، لان حنا كنا مع كنمشيو مرة بحال الاعياد، كنا كنعيدو تما العيد الكبير، وبعض المرات هكا مع الجو دائما زوين في الميريا كنا كنمشيو تما، كنضلو تما نديرو البارباكيو والوليدات يلعبوا كلشي. ولكن للاسف الشديد حتى حاجة ما بقات، وسبحان الله حتى الشيبة كانت تما والله الا مزينتها زوينة، ومني كتشربيها كتحسي بيه. وكان الحاج دائما كينقي عليها، كيدير لها واحد الشبكة هكذا باش ما كتضيعش. سبحان الله مشات يعني بكثرة ما الاهمال مشات، حيت منها شوية. قلت غادي نجيب داك العروق ديالها حيت باش نشربو تما بعدا ملي كنا في الميريا، وقلت نجيب دوك العروق ديالها هنا نغرسهم ربما تصدق لي. ولكن للاسف الشديد رميتها تما حالتها والله الا. المهم اللي فيها الخير يديرها الله، ما نكذبش عليكم. كي شفت هذيك ضرني خاطري بزاف بزاف بزاف، وش غنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. المهم هنايا مازال ما وصلناش شي شوية، غادي نوصلوا. المهم ما بينش المهم بزاف من الداخل تما، لان كانوا تما الخدامة كيجنيو مع الطيشه وكل شيء وكيهزوها، وتما على داكشي ما صورتش من الداخل بزاف، وكنتمنى تشوفوا الفيديو حتى الاخر لانني مازال ما وصلت هنايا. غادي عادي في الاخر تبان لكم فين عندي الارض وكل شيء. Dreaming? Are we dreaming?